زعما نخلط على 100 متاع روسية. 6 ودرجين، مش couvre-feu اليوم. عندي درجين البر، ما عادش نخلط. جريت شوي شي لمت نسترجع طاقتي، شعل سيجارو. نحت الخيط، كيفاش باش نطلع من الدار؟ حس شرطة. معلم، في بالكش ما couvre-feu اللي شدوه بعد 6 نوقفوها؟ معلم، انا نصي الفوقاني في دارنا ونص اللوطاني لبرا، كان تحب تهز توقفوا هز. كنت تزوم انت، هاي برا برا، شد دارك برا. حاضر حاضر سيدي العون، حاضر، سامحني، احتراماتي، حاضر حاضر سيدي، حاضر. انا يا امي حلي فيسع. لا ما نحلش توا، شاني تلهب. يا امي حلي، ال6 فات ال couvre-feu. ما سمعتش قيس سعيد البارح قال لك ال6 couvre-feu، ما عادش تخرج تجاني 6 ودرجين لا. يا امي ما سمعتيوش كي قال لك كل مواطن يعطي نص شهريته؟ هذاك وقت ابوك بدل القناه. حلي عايش امي، انا طلع علاش بديت تو كي نخمم فيكم وجبت لكم المقرونه باش ما تموتوش بالشر. جبت مكرونه؟ هاي. ما جبت سباجيتي معاها؟ جابت لك المقرونه الكل. وين المكرونه؟ ها هاي. وين المكرونه؟ ها هاي المقرونه. هذه المكرونه؟ هاي مقرونة ولا مش مقرونه؟ لا مكرونه، تتذمر عليا تتذمر عليا، برا رجعوا كنت. يا امي يا امي حلي الباب، يا امي يا امي. لا. يحلي. لا. يا امي عليه مش خليني البرا، حلي الباب. نسيت حاجة عندي. شنو هي؟ حلي. صار كباب عليه ولا نحل عليك شيء، صار كباب عليه. يا حلي.